القرآن الكريم يقول: لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. الجبل الأصم لا يتحمل نور الوحي، نور الوحي لا يتحمله الجبل الأشد الأصم، لا يتحمل نور الوحي. وهذا النور وهذه الطاقة الملكوتية العظيمة يتحملها قلب النبي صلى الله عليه وآله. فلأجل أن هذا القلب العظيم لا مماثل له ولا نظير له، لذلك كان هذا القلب وعاء النبوة، لذلك كان هذا القلب وعاء الرسالة. لعظمة هذا القلب أصبح مأوى للوحي، ولعظمة هذا القلب تحمل علوما ما تحملها أحد، ووصل إلى حد من العلم لم يصل إليه أحد قبله ولا يصل إليه أحد بعده.